أهلا وسهلا، تفضلوا. نحن جايين نشوف أمجد صيمان. عندكم موعد؟ نحن عنا مصاري كتير. لازم بالأول خبره. قل مين؟ قولي له مصريات مراد علمدار وبتنفتح كل الابواب. أمجد بيك، اجوا المسؤولين الماليين لمراد علمدار، بدهم يحكوا معك. والله جرأته لعمران جابت نتيجة مثل العادة. عرفت شو السبب؟ أنا وأنت ما بنعرف نتصرف، النسوان بيعجبهم هيك. إيه أمجد ما فيني أقول غير هيك. تفضلوا، أمجد بيك بانتظاركم بالطابق الثاني. هذا كرتي، ما في باب ما بينفتح قدامه. أنت خبريهم عني وبيكفي. بحياتي ما شفت إزاز نظيف مثل هذا. أهلا وسهلا. السيد مراد ما أجا معكم؟ لا ما أجا، بيسلم عليك. تفضلوا تفضلوا. كيف فيني ساعدكم؟ فيك تساعدنا طبعا، ليش لحتى ما تساعدنا؟ أي واحد منكم محاسب السيد مراد؟ أنا رح أعطيك كرتي. إيه بلا كارت بلا بطيخ. شوف، هاي شركة توروس إلهم أسهم وسندات، أنت شاريهن وبدك تبيعنا إياهن. أنا ما اشتريت. عم تكذب علينا، بنحكي بطريقة تانية. يا سادة، أنتم ما عم تعرفوا شو اللي عم تعملوه. هون شركة قروض، ما فيك تاخذ أوراق بالتهديد. نحن ما عم ناخذ بالتهديد، عم نشتري شري. اللي هلأ بدك تبيعنا إياهن ولا لا؟ لا تعملوا هيك، بترجاكم لا تعملوا هيك، لا تعملوا هيك، بترجاكم، أنا بترجاكم، بترجاكم، ساعدوني. لك شلون بتقول ما بدك تبيعهم ولا؟ بدك ترجعنا بمصرياتنا؟ عبد الحي مسك مزبوط لأنه بده ينزل أسرع من البورصة. بترجاكم ما تعملوا شيء. شو؟ خلص بعلكم اللي بدكم إياه. اسحبوه. ليش ما عم تبيع من الأول مثل البشر؟ بيلزمنا أوراق مشان البيع. كل شي جاهز وبالشنطة. اللي رقم حسابك مشان حول لك. من وين فتنا بهيك أمور؟ حاجتك عبد الحي. لك شو صاير لك؟ كل شوي بتنق.